السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناتكم. اتمنى ان شاء الله تشتركوا في القناة مع تفعيل الجرس باش توصلوا بكل جديد، وما تنسونيش من اللايك، كذلك تزوروني على الانستغرام. وصفة ديالنا اليوم شيفلور في الفران، كيجي رائع بواحد الطريقة اللي صراحة كتخليه يجي مقرمش وبنين ولذيذ. حتى اللي ما كيعجبوش الشيفلور غادي يولي ياكلو بهذه الطريقة هذه، حيت صراحة كيجي هائل ورائع وزوين بزاف. المهم شحال ما شكرتو ليكم صراحه حيت عجبني بزاف. وحتى بالنسبه للاسره ديالي اللي ما كياكلش شي فلور فاولا كياكلوا بهذه الطريقه هذه. المهم هنايا كناخذ شي فلور، كنحيد ليها كداك الطربوج ديالو داك الخضر، باش هكا كنبدا نفرق فيه وكنبدا نقطعو لطريفات يكونوا متوسطين بهذا الشكل هذا. المهم هنايا هاد الشيفلور هذا راه في الفران ماشي مقلي، كيجي صحي ولذيذ حتى لصحاب الريجيم، كيجي بنين. وتنوعوا بها كالطبيله ديالكم، تحطوه كشلاضه اولا يعني من المقبلات ديالكم، كيجي صراحه رائع رائع رائع. المهم هنايا من بعد كنبدا كنقي هداك الشيفلور من داك الكحوليه اللي كتكون من الفوق بهذا الشكل صافي، وكنبدا نديرو في واحد الكاسرونه. كنستمر هكا بهذه الطريقه هذه حتى كنكمل الكميه اللي انا بغيت، وكندير ليه قياس ديال الماء حتى كيتغطى. كنضيف عليه واحد طريفات ديال الحامض باش هكا ما يكحلش لينا وباش ما يطلقش ديك الريحه المجهده ديالو. من بعد كنضيف معلقه ديال الملحه، ماشي عامره غير شويه وصافي. صافي وكنديرو فوق البوطه وكنخليه حتى كيتسلق ويطيب، يعني تتخشيو فيه الموس اولا يعني كتقبوه بالموس تيدير تيكون طريق وطايب، ولكن ماشي ثاني طيبو حتى يولي هاري وما شادش فراسو، خصو يكون شويه باقي قابض فراسو باش ملي تديروه ليه ديك العطريه ما يتشتتش ليكم ما يتفرتتش. من بعد كنصفيه وكنديرو فواحد الاناء، كنضيف عليه معلقه كبيره ديال الطحين ديال الفرص، كنضيف عليه الكمون معلقه صغيره، نص معلقه ديال التحميره، شويه د الملحه ما نكتروش، نص معلقه ديال البزار، ومعلقه ديال بودره الثوم، 3 المعالق ديال لا شابلور هنايا منزليه، يمكن لكم ديروا اللي متوفره وصافي. هي اللي كتعطي ديك القرمشه وكتخليه مذهب. من بعد كنضيف شويه ديال زيت العود، وكنبدا هكا كنخلط في هذاك الشابلو اولا في هذاك الشيفلور ديالنا، عاد كيتشابهوا في السميه. المهم من بعد كنبدا نستفيه هكا في اللاطه اللي دهنوها بالزيت اولا ديروا ليها ورق ديال المطبخ، وكندخلوه للفران. هنايا قبل ما ديروه في اللاطه الا كان ما تلبش لكم مزيان داك لا شابلو ممكن تعاودوا تدوزوا فيه كيف درت انايا. من بعد عاوتاني درت الشابلو في واحد الطبيصيل وعاود دوزت فيه هذاك الشيفلور، كندخلو الفران حتى كيتحمر ويتقرمش بصحه وراحه.